صباح الخير في الأوان الساكنة، خدمة الخفاف مع الصباح توالين هي الصور القهوية الخفاف. أشوف النهار كما قلتي الشطاح يعني وصحيت تفرنتي كيهنت استزمرتي واستزمرت نوان كنا مرات لوان. أثن الخفاف هنا مكديفة خدمة كنتي تطحين القهوة كان الصباح يعني الحاجة إيكارزن إن شاء الله يعجب ثاني مرة في الأول داين إلهان ثورة سوجدة القهوة من الصباح ندوالي غنمشي يتخدم عن كيني القهوة يحملها التاكين فوالا تاكي حملها غداوية أسهل كان أزل مشطة راجل قطعت هاكي. هذه قهوة تاعنا اللي نحبها كما قلت لكم ونحط عليها شعلة فرنو حتى رغاتي فوالا أتن سباب الشفاي. ناخذ مع فنجان من الاتاي يكون الساكي فنجان من الاتاي. أكيد الاتاي يتخدم مع تبالي شكيت سريع الصنانة هذه هي هايلة. خمرس على شي طاح نص كان ومن بعد ريقت ذاكي وتسحريك هكا حتى نتورا ثلاث دوك اللي وقال وليت زاد لها مشكيت هكا تولي القهوة تاعنا تتبع مع تولي الشفاي وجد تولد القهوة ني وليت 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 هي أتي تولد أش خدمة هذيك غا فنجان سراكن الشيت السكر نفرغ الشفايف وراكا نفرغ الشفايكي نفرغ الحليب تاعي قبل voilà voilà نخليها شوية ترتاح ترجع شوية تسالس نحرك الشفايفينو نحرك الحليب تاعي دوك نفرغ القهوة تاعي نفرغ القهوة ياكي غادي تسرحن الشكيت هايلة هايلة نشوف voilà اتفرغ بليك. هذه هي القهوة تاعي تاع الصباح. أتسيني مالا اللاتاي إنو الخفاف في تخدمة الصبحة كاين أتن القهوة ولا غير غاز شوية les cookies. أتين إن شاء الله كنعجب فيديو كم شطح يكون تخدمة هكا خفافينا كاين الصباح أكن حمان داك الحاضر يقلب فنجان كاين القهوة. إن شاء الله يكون يعجب. أعطيكم صحة اللي قاعد يشوف الفيديو هذا تاعي خفيف ظريف. نوري لكم كيف نوجد القهوة تاعي تاع الصباح مع اللاتاي. هاي اللاتاي تاعي اللي درتها بالنعناع والخفاف تاع بطريقة قبايلية قبائلية. هذه هي، وهذه هي القهوة تاعي تاع الترموس. ان شاء الله تعجبكم. يعطيكم الصحة كاع اللي شافوا الفيديو وداروا ال partage، ويعطيكم الصحة. مرة أخرى إن شاء الله مع روتين واحد آخر من عندي.